خوش تجربة هاي. تريد تعرف نفسك، تقيس نفسك، انت قريب من المعصومين وبعيد عنهم، شو تسوي؟ تشوف حياتك، سمعوني شباب، تشوف حياتك الأعم الأغلب ماشي بالذي يريده الله لو بالذي يريده المزاج والهوى، انت تصير قريب من المعصومين أو بعيد حسب جوابك. إذا انعرضت عليك شغلة، أول شيء يجي ببالك شنو؟ الله يريد لو ما يريد، لو يجي ببالك أنا أريد لو ما أريد؟ شنو يجي ببالك؟ حلال حرام؟ تسأل هذا السؤال بكثرة؟ يعنيك الحلال والحرام لو ما يعنيك؟ أنت قريب من المعصومين. ما يعنيك الحلال والحرام، بعيد عنهم. زين، لأن كثير من الناس آخر شيء يسأل عنه الحلال والحرام، يطب بتجارة، زين، ويتوسع ويروح أشواط وياكل حرام وياكل حرام وياكل حرام، عود بعدين هيك بالصدفة صارت حكاية، قالوا يابا التجارة الفلانية محرمة، قال ها محرمة ما أدري، جا وين كنت؟ ليش ما من البداية سألت؟ زين، خصوصا في التعاملات اللي تشوبها مسائل الربا، بيها ربا يو ما بيها، في المتاجرة بالممنوعات، بالمخدرات وغيرها، بالمحرمات، كثير من الناس ما يدري، بعدين يلا يتفاجأ يقول والله أول مرة أسمع، أول مرة أدري هاي الشغلة حرام. ملتفت شلون؟ أول مرة يقول ما أدري.